الرحمن الرحيم. قناة الصيانة والتصليح ترحب بكم. اليوم طبعا راح نشوف كيفية إصلاح إبرة اللانتوس، وأيضا عندنا أيضا علاج الأنكل، وأن الأنكل متميز فيه إصابات الكتف والأصابع، وراح نشوفها الآن مع بعض. خلينا نشوفها. في رجلك يا أبو فهد؟ والله لو اذا قاعد اصلي، اذا اكفر رجلي شيء وانا قاعد اصلي في عوار هني، ما اقدر، فخليها دائما شيء اصلي. خلاص، احنا بنشوف الانكل لك، وان شاء الله امرها طيب ان شاء الله. طبعا راح نضغط مني في الانكل واسحب الركبة معاه، وبعدين الينها من الجهة هذه واطقها مني، وبعدين اطقها من هناك. بسم الله. راح نلين هذه، لا ترفع ركبتك. زين، لف من هناك الجهة الثانية، خل ركبتك على الأرض، لا ترفعها. نحاول الآن. طقت. زين، اسجد. ايوه، خل هذه كذي تحت. ايوه، خلها تحت. اسجد، خلك هذه. لا، خليك اسجد. سجودك للصلاة. قوم، امشي. هي طقت الجهة هذيك اللي مايلة. امشي، تعال. شلون رجلك؟ حاول تسجد مثل ما من ساعة اللي تقول لي تأذيك. شوف سجدتك شلون، سليمة ولا مو سليمة؟ ايه، الحين عدلنا احنا العروق. المشكلة الحين عندك شنو؟ راح تحط لها ماي دافي فوطة لمدة اسبوع، ويفضل انك تلبس ضبابة في النهار على اساس ما تلف رجلك. الله يعطيك العافية. الله يعطيك العافية، وما تشوف شر ان شاء الله يا رب. جزاك الله خير يا شيخ. اسجد، اسجد. خلينا نشوفك اسجد. ممتازة ممتازة. ممتازة. الحمد لله. الانكل رجعنا الاربطة مثل ما كانت. موفق. بس الماي الحار ابو فهد اللي قلناه. قناة الصيانة والتصليح، اليوم عندنا موضوع جديد وهو موضوع طبي. طبعا الموضوع الاول اللي هو عالجنا به الانكل، والموضوع الثاني اللي هو الابرة هذه وكيفية رجوعها للعمل اذا كانت تضغطها وما تمشي، تصير بريك ما تمشي، تركبها هذه مثل ما قلنا وتميلها وينزل ان شاء الله. الانسولين بذلك تكون طيبة وسهلة، وراح ترجع للعمل وتضغطها راح تشتغل. والله يجزاكم خير، والسلام عليكم ورحمة الله. اللي حصل ان لما ما تنضغط هذه طقت بريك، فرحت الصيدلية على اساس يبدلونها لي، قالوا لي تركب الراس هذا. لما تركب الراس هذا قالوا تتركها كذي، يعني هي كانت مثلا الصورة هذه، تتركها كذي، تخليها كذي، لما تضغط هي فيبدأ ايش؟ تنقط. من تنقط هذه معناتها انضغطت، لكن لان هذه سليمة الحين فما تنقط، فنسكرها. والله يعطيكم العافية. هذه يعني فقط اللي تخرب ابرته ما تنضغط لا يقطها، لا يركب الابرة هذه، يسحب ويميلها كذي. لما هي راح تضغط نفسها وتعادل الوزن الضغط داخلها، وراح ينقط، وبعدين من ينقط تضغطها على طول كذي راح تمشي. هذه فقط بقيت ابين عليها الابرة اللانتوس او غيرها من الابر اللي بهالطريقة. يلا، السلام عليكم ورحمة الله.